يا مساء الخيرات على أجمل وأحلى البنات. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد في حياة عندها طفل. بحب كده كل فترة أشيل حاجة وأحط حاجة، يعني أشيل حاجة مثلا أغير بها النظام وأحط حاجة بدلها وأرجع تاني أرجع وهكذا. النهاردة بقالي كام يوم حاسة كده إن المطبخ فيه زحمة وفوضى، ودخلت طبعا نظفت التنظيف اللي هو العادي، الرخامة والرخامة التانية، وبدأت بالمواعين. بس قبل ما أبدأ بالمواعين غسلت، كان عندي مجموعة مجات كده بشرب فيهم يعني، شلتهم، قلت اشيلهم احطهم في مكان لحد ما عيني ترتاح من المنظر، وممكن ارجعهم تاني وممكن ارجعهم بطريقة جديدة يعني. بدأت بيهم، لميت المجات وغسلتها، وبعد كده ابتديت بقى بالمواعين. وكان عندي كورنر كده حاطه فيه المعالق الاول كنت حطاهم في الدرج مع منظم كده، بس ابني اللهم بارك من بعد ما ابتدى يمشي بقى يلقط كل حاجة، السكاكين بالمقوار والحاجات بقى اللي هي خطر عليه. فابتديت احاول ارفعهم على مستوى اعلى، يعني بقى كل ما يطول حاجة انقل حاجة في مستوى اعلى. ووقت بيجي عليا بحس بقى خلاص ان الدنيا اتكركبت جامد، يعني في بداية الحاجة بكون خلاص شلتها ورفعتها في مكان ومنظمة وكده. بعد فترة بلاقي كل شوية طبعا بيوصل لحاجة فبروح شايلاها ركناها على الحاجة اللي انا رفعتها. فبعد فترة بحس بقى ان المكان بقى مكركب ومليان فوضى وكده. فابتديت بيه في المطبخ، يعني انا من ساعة العيد الكبير وانا ما عملتش المطبخ اساسيات، يعني اللي هو بوتاجاز من جوه وبره ومن ورا البوتاجاز والشفاط وكده ما عملتش. فقلت بقى ابتدي بالحاجات اللي هي مضايقه عيني الاول، وبعد كده بقى اخش على حاجه. الاول كنت لما بدخل على المطبخ بعمله كله، حيطان بأرضيات بشفاط ببوتاجاز بكله، وما بطلعش منه لو المطبخ فل شمعة منورة. طبعا ده مجهود بس بيريحني كتير بعد كده. طبعا اسم الله لما بقى ابني بيمشي الموضوع اختلف معايا، بقى يجي طبعا انا بعمل مثلا بصابون بكلور ممكن يتزحلق لا قدر الله ولا حاجه. فبقيت لا، بطلت الموضوع ده. بقيت بعمل بقى ممكن مثلا وانا بعمل اكل او بنظف مواعين زي كده اروح فكه الشفاط وغسلاه واركبه، اكون كده خلصت بقى من جزء. مرة تانية اكون بعمل الاكل او بعمل الحوض اروح ماسكه درج منضفاه ومظبطاه، مرة تانية ضرفة، وهكذا لحد ما باجي في الاخر اوصل. يعني ممكن اخد اسبوع مثلا ان انا بعمل حاجة، بس ده بيريحني في سبيل ان انا مش يعني ما بأثرش مع ابني ان هو يفضل يعيط وانا مقصرة معاه وده يرهقني بعدين او يضايقني او يوترني. لا، بقيت بعمل حاجة لحد بقى ان شاء الله كده يكون بيعتمد على نفسه وما يكونش في خطر ان انا اسيبه مع نفسه يلعب او حاجة. خلاص ارجع بقى تاني. هنا بقى ابتديت لي الجزء اللي هو كان مضايقني جدا، كان مكركب بطريقة فظيعة. شلته طبعا. هي كل المعالق اللي موجودة انا بقى باخد منها بستخدم، يعني يوميا بستخدم معالق، شوك، سكاكين. فطبعا المنظمات ذات نفسها اللي انا حاطه فيها الحاجه مطربه اكيد ولا كده، راح خدتهم لمعت الوحده دي كويس. انا كنت طبعا ناويه ان انا الوحده دي من جوه كمان انضفها. انا جبتها مخصوص للاجهزه، للخلاط والكبه والعجان والبايركس الازاز، كنت حاطاه في ضرفه في اول الجواز، بس ابني ابتدى يوصل لهم فجبت ده. امن ولا حاجه، يعني كان في امن في الاول، بعد كده رجع تاني بقى يفتح يعني ووصل له. هنا بقى غسلت المنظمات دي. عايزه كده ابقى اجيب ان شاء الله طقم كده يبقى ماشي مع بعض، بس انا يعني على امل ان شاء الله ان ارجع تاني احطهم في الادراج والدنيا ترجع زي الاول منظمه اكتر. غسلتهم وسبتهم يتصفوا، وعلى ما يتصفوا رصيت المعالق
عشان تسهل عليا لما دول يتصفوا وينشفوا، يتسهل عليا ان انا احط كل حاجه في مكانها بسرعه، يعني اكون كسبت وقت. اهو كده انا سبتهم الحمد لله يتصفوا، ودخلت بقى على الايه معركه الشوك والسكاكين والمعالق. مسكت برضو التربو دي كنت حاطه فيها كل حاجات المشروبات، بقيت رافعه كل حاجه من مكانها. عايزه اقول لكم انا بعد اصلا ما برص الحاجه كده وبروق، برجع تاني الحاجات بتترفع يعني في مكان تاني. ليه؟ ان هو بقى بيبتدي يكتشف ان الحاجه رجعت تاني، ايه ده، مش دي كانت فاضيه، ده مليانه دلوقتي، العب بيهم اخدهم. طبعا هما فيهم ازاز، ان شاء الله ابقى اجيب برضو اللي هم بيبقوا بلاستيك او اكريليك زي اللي هم بتوع السكر والشاي اللي موجودين عندي دول. كنت برضو حاطه السكر والشاي في ازاز، بس اوقات بكون حطاهم على الرخامه وهو بيبقى قاعده على الرخامه، فده امن يعني. ربنا يحفظه ويحفظ اولادنا جميعا يا رب. هنا بقى انا كنت يعني رصيت كل حاجه مع بعضها، بحيث لما المنظمات تنشف ارجع كل حاجه مكانها يكون بسهوله يعني. ودي كده الحمد لله نضفتها وظبطتها. انا حاطه عليها زي تابلو خشب كده، وحاطه عليه زي اللي هو الستيكر ده يحافظ عليها وعلى شكلها يعني، ويخلي شكلها حلو. دي المشابك اللي بتقفل الاكياس بعد ما بفتحها، حلوه جدا بصراحه، ما بتسببش تسريب. وكده اكون عملت جزء بسيط في المطبخ، ومره تانية اعمل حاجه بقى تانية، بحيث ايه احس ان الدنيا خفيفه. استنوني في فيديو جديد. كانت معاكم سارة الهواري، مع السلامه.